أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال معاذ الله أن نأخذ إلا من وجدنا متاعنا عنده إنا إذا لظالمون فلما استيئسوا منه خلصوا نجيا قال كبيرهم ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله ومن قبل ما فرطتم في يوسف صدق الله العظيم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته